بتعرف؟ اه ما بعرف ليش هيك منظر البحر أو بيل قلعة التراث والثقافة من مدينة البحر. رح تنطلق أول حلقة من بروجرام نيو لوك. هذا المكان أنا وإنتو رح تشهدوا كيف رح نحول فتاة كروية بسيطة لستار. أنا ميديا أسرب رح رافقكم بهذا المشوار، وخليكن معنا لأنه مشوارنا ابتدى. كات شو؟ كيف شفتني؟ بتعقدي، خلينا ناخد لقطة تاني. طيب انتوا جهزوا حالكم وانا انطركم هنيك. اوكي ريحي. يلا شباب كادر تاني. كنت متلبكة شوي صح؟ كنتي بتاخدي العقل. عن جد؟ شو بك فادي بشو صافي؟ بعيونك. عن جد؟ ميدو بتعرفي لما بتطلع بعيونك